السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. هل صحيح أن الدكتور ذاكر منح الجنسية السعودية من قبل المملكة؟ هذا الخبر غير صحيح. قبل قليل تواصلت مع بعض الإخوة المشرفين على برامج الدكتور ذاكر والمتواصلين معه والمرافقين له في رحلاته، فقالوا هذا الخبر غير صحيح. المملكة ولله الحمد والمنة تقدم الخير للجميع، والدكتور ذاكر يستاهل الخير، لكن هذا الخبر غير صحيح. الحكومة الهندية المجرمة رفعت تقريرا تتهم الدكتور ذاكر بالإرهاب وبغسيل الأموال وتوظيف الأموال للإرهاب، حتى أوصلت هذا التقرير إلى ما يسمى، أنا حفظت المصطلح، إلى ما يسمى بالريد كورنر، يعني الزاوية الحمراء، وهو أشد ما يكون. هل قبلت الانتربول هذا التقرير؟ إلى الآن لم يقبل هذا التقرير. أسأل الله سبحانه وتعالى للدكتور ذاكر والبقية إخواننا من الباذلين والدعاة إلى الله أن يحفظهم وأن يبطل كيد الأعداء في نحورهم. أسعدكم الله، طابت أيامكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.